السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في اثاث الثقه. اثاث الثقة كما عودتكم غير جديد. جديد تاع اليوم هو les clients تاعنا والمتابعين الاوفياء تاعنا تاع la page اليوتيوب ولا soit اليوتيوب ولا الفيسبوك، demandاونا بزاف ويقولوا لنا ورا ال living، ورا ال living en hêtre تاع البلاد، خدمة صنع محلي. اليوم جبنا لكم ال living هذا، ال living هذا اللي فيه 2 متر 30، فيه 2 متر 30. داروا له هنايا positionneur تاعو تاع la télévision تاعنا، تحط فيه la télévision لهنايا، عندك le démo تاعو لهنا، حاجة ما شاء الله، le hêtre massif premier choix. هنايا كاينه متر وعشرين، حب يقول تلفزيون 42 pouces يجي لداخل. واش نزيد لكم؟ خدموا له هنايا deux portes مع الزجاج fumé، حاجة ما شاء الله. même l'étagère تاعو خدموهم fini، bien fini من كل النواحي. حب يقول حنا ثقة باش نثيقوا رواحتنا مع client، toujours نخدموا لهم حاجة كيما يقولوا ف la gamme، حاجة خشينه. زيد نوريكم la finition تاعها كيف خدموها هنا. شوف la finition décor، حاجة هذه كما يقول لك عاودنا ولينا كما يقول لك الحاجة اللي نحبوها بزاف واللي يحبوها الشعب الجزائري، surtout موالينا وامهاتنا وكما يقول لك اباء، حاجة في l'ancien، في l'ancien بصح بعقلية تاع ال nouveau تاع 2020. هذه جبناها جديده، هاي la finition، la finition ما شاء الله كاع كيما يقول لك بال plein، دراهمك كيما يقولوا في جيبك. واش راح نقول لكم؟ هذا الثقة toujours كيما عودتكم، غير toujours تاع تفكر لكم عفايس جدد. درت لكم هنايا وين يديروا toujours كيما قلت لكم ال démo صوالح منا، تقدر دير les livres تاوعك لهنا، هاي بلاصة تاع les livres، تحط الكتب تاوعك كاع هنا، تستف الكتب تاوعك لهنايا. داروا لها les tiroirs ما شاء الله كاع بال bois، هذيك la finition كاع بال bois، حاجة تاع دوام. واش راح نقول لكم؟ حنايا كيما نتوما شكرتونا وكيما يقولوا toujours نتوما toujours تشكروا فينا مليح، حنا ثاني toujours نحوسوا عليكم، نخموا عليكم، نتبعوا toujours les commentaires، ويسمحوا لنا اللي ما جاوبناهمش ولا ما رجعناهمش على الهاتف، parce que الله غالب beaucoup de charge كيما يقول، soit هنا في الحانوت ولا soit خارج الحانوت. حاب يقول حنا نخدموا 24 sur 24، 7 ايام على 7 ليالي. ان شاء الله راح يكون قنبلة تاع العيد الاضحى هذايا، راح يكون جديد، وجدوا روحتكم، راح يكون جديد وجديد وجديد. حاب يقول اللي مازال ما فرحش دوك من اليوم السبت، رانا اليوم السبت، من نهار الخميس الفرحة راح تزيد تقوى تقوى تقوى. انتم واش ديروا؟ abonnez. هذا السمانه ان شاء الله يكونوا فيها des cadeaux، des surprises، عفايس جدد. اتصلوا بينا، حوسوا علينا toujours. هذا الثقة تكون معاكم toujours، رانا معاكم في ال live، رانا معاكم في المباشر. السعر تاعها 9 ملايين و800، هذه ال living 9 ملايين و800، مع المساعدة تاعها تكون فيها مساعده. نقدروا تتصلوا بينا وتعيطوا لنا، تتصلوا بينا. هذه سلعه تاع ال hêtre خوتي، هذه ماهيش l'importation، بصح خدمناها لكم بعقلية تاع l'importation، سلعه ما شاء الله. وخوتي اللي حوسوا عليا واللي اتصلوا بينا، حنا رانا نحوسوا عليهم، رانا نفرحوا معاهم، خدمة bien finie ما شاء الله بالديكور تاعها. واللي خصاتو حاجة ولا عفسه يتصل بينا، راه كاين جديد اليوم، راه كاين جديد وجديد وجديد. تابعونا، سلام.